Salut tout le monde, رجعت لكم اليوم في une nouvelle vidéo اللي غتكون هاد النهار عندنا une séance نتاع المات اللي غنشوفوا فيها لو لوسون تاع الكومبلكس surtout la partie الاخرى اللي هما les transformations dans le plan. Ça veut dire que غنشوفوا la rotation, غنشوفوا le mode ici وغنشوفوا la translation. Donc انا شنو غندير غنعطيكم la relation en général وغنطبقوها في des applications comme ça نفهموا le concept مزيان ونتهناو من هاد la partie هادي في la révision تاعنا نتاع الباك. Donc j'espère bien تستافدوا شي حاجه من هاد الفيديو. بقاو معايا. دونك نبداو بلا ترانسلاسيون. بعدا سمحوا لي الا كنت كنعوج الورقه بزاف حيت انا كنكتب بالكوشيه وكتجيني معذبه. المهم نبداو بلا ترانسلاسيون. دونك سوا ام افيكس زد قلت لكم نكتب دابا لا ريلاسيون en général l'écriture complexe en général et m prime la fixe z prime كيكونوا هما عاطينا واحد الفيكتور ديريكتور. Donc la translation رمزي لها t كنديرو t de m égale à m prime. M prime هي l'image de m par la translation t équivaut à quoi? m prime vecteur égale à e. Ça veut dire que z m prime égale à ze. Ça veut dire que z prime moins z هي ze. Z prime هي لا فيكس نتاع z ان بريم بلاص ما نكتب z ان بريم موان z ان كتبت نيشان z بريم موان z ملي عرفتي كاتباهم انا هنا ايكال z او. هادشي كيعني لنا بان z بريم ايكال z او بلس ان z. دونك هادي ليكراتور كومبلكس ان جينيرال. دونك غنخليها لكم هكا ما تبغيو تقدروا تسكرينيوها ولا سي با. المهم دابا ندوزو اون ابليكاسيون نطبقوا فيها هاد لا ترانسلاسيون نفهموها اكثر ونعرفوا كي كيتحطوا لي كيسيون فيها حيت ساهله غير اون ابليكاسيون صافي. دونك غنكتب لكم ليكزارسيس ونرجع لكم. دونك نبداو ليكزارسيس. الاذان كيودن اذان الفجر هذا مهم نعينوا الاذان يسالي ونرجع لكم. يا ربي نجحنا كاملين هذا العام ان شاء الله وما يتاذى حتى واحد من العائلات ديالنا. دونك في ليكزارسيس ديالنا شنو عندنا غنخلي بعدا ديك القاعده اللي عطيتكم هنا ليكريتور لي اون جينيرال اللي كتبناها نخليوها جمله كوم سا تعرفوا بلي انا غير تطبيق نتاع لا غولاسيون وصافي ما كاين حتى حاجه صعيبه حتى حاجه معقده لا والو. دونك عندنا سواء ان فيكتور ديريكتور لا بارتي ريال ديالو هي واحد و ايماجينير هي واحد و لا بارتي ايماجينير هي جوج اي تي لا ترانسلاسيون دو فيكتور او m de z et m prime z prime. t de m égale à m prime. السؤال الاول قال لك écrire z prime en fonction de z. شي غتحطوا هذه هي هاد لا كيسيون ديال نفسها. دونك شنو غنجيو نقولوا لهم غنديروا لهم t de m égale à m prime équivaut m prime vecteur égale à e. Ça veut dire que z m prime هي z de e. Ça veut dire que z prime moins z égale à z de e. Ça veut dire que z prime égale à z de e plus z. وهنا غنجي نعوضوا ال e بلا فالور اللي عطينا ديالها. دونك هي 1 plus 2i. Ça veut dire que z prime هي 1 plus 2i plus 1z. هذا هي لا كيسيون الاولى كما كتشوفوا très simple. دابا ندوزو لا كيسيون B قالوا لنا déterminer la fixe de A l'image de B اللي عندها la partie réelle هي moins 1 imaginaire 3 par T. donc نشوف فين نكتبوا هادشي. دونك دابا في هاد لا كيسيون بويسكو ديمونطرينا القاعده من قبل يمكننا نجيو نحطوها نيشان نعوضو هنايا بي نعوضو هنايا هما قالوا لنا ديترمينا دونك غنديرو زد ا وهنا غنديرو 1 بلس زد بي ولكن حنا نعاودو لا غولاسيون من الاول بحال نضبطوها اكثر ونفهموها. دونك شنو قالوا لنا ديترميني لا فيكس دو ا ليماج دو بي. دونك تي انا هنا غنشوف شكون اللي غنكتب هنا وشكون غنكتب هنا. شكون قالوا لي هنا ليماج دابا لا فيكس دو ا هي ليماج دو بي. دونك هنا كنكتبوا ا وهنا كنكتبوا بي. هنا ديما كنكتبوا ليماج
كيقولوا لنا ديما ليماج مثلا سي هي ليماج دو تي، مهم ديما كتكون عندنا في اكسرسيس ديالنا. هادشي ايكيفول شنو؟ ايكيفول بي ا ايكالا او. هادشي كيعني ان زد بي ا ايكالا زد او. هادشي كيعني ان زد ا موان زد بي ايكالا زد او. هادشي كيعني ان زد ا هي زد او بلس زد بي. وصافي كنعوضو عادي. زد او باش قلنا عندها 1 2 دونك 1 بلس 2 زي. و زد بي شنو قالوا لنا عندها موان 1 3 دونك موان 1 بلس 3 زي. دونك غنمشينا ل 1 مع ل 1 وغتبقى لنا زد ا ايكالا 5 اي. دونك هادي كانت هي لا ترانسلاسيون. وهكا كيطيحوا نورمالمون في لي زيكزامان مشيتو تشوفوا هكا لي زيكزامان كيتحطوا شنو يقدروا يبدلوا لنا غير لي بوين. بلاص ا يعطيونا سي، بلاص بي يعطيونا دي، بلاص الفيكتور ديريكتور او يعطيونا في، يعطيونا دبل في، يعطيونا شي حاجه. المهم لا ميم غولاسيون كنحطوها وكنطبقوها بانالمون عادي. دابا ندوزو لوموتيسي. دونك حتى هي ام عندها زد اي ام بريم عندها زد بريم و اش دو ام ايكالا ام بريم عادي. اش دو ام ايكالا ام بريم équivaut l'oméga m prime égale à k fois oméga m. Donc عادي k كيكون appartient à r donc يمكن له يكون نيجاتيف يمكن له يكون بوزيتيف. و اوميغا هي لو سنتر tout simplement. شنو كنديرو زد اوميغا ام بريم égale à k fois z oméga m pardon. هادشي شنو كيعني لنا ان z بريم موان z اوميغا ايكالا k z عادي حيت z ام موان z اوميغا. نحيدو هادي بالبلونكو صافي. انا باغا z بريم غندير z بريم هي z اوميغا بلس k فاكتور z moins z oméga tout simplement عادي. دونك هادي هي l'écriture complexe en général. ما عادش تبغيو تاخدوها en capture d'écran ولا ندوزو لابليكاسيون تاعنا. دونك ندوزو لابليكاسيون ديالنا. قالوا لنا سوا بي اللي عندها 2 في لا بارتي ريال و moins 1 في لا بارتي ايماجينير. اش لوموتيسي دو سونتر بي شي قبيلات كان عندنا سونتر اوميغا. ودابا السونتر بي عادي كتبدلوا لنا غير لي نوطاسيون نفس الحاجه حتى هي. نخليو لا غولاسيون لا القاعده حدانا دو سونتر بي اي دو رابور ان دومي هي كا ديالنا عادي. قالك سوا ام زد ام بريم زد بريم اش دو ام ايكال ام بريم اكريغ زد بريم ان فونكسيون دو زد. هادي غنجيو نحطوها هنا صافي. هادشي اللي كاين. دونك شنو غنقولوا لهم اش دو ام égale à 1 prime équivaut à un b 1 prime égale à 1 demi bm. علاش درت b حيت b هي لو سنتر. كي هنا كان عندنا اوميغا هي لو سنتر هنا عندي b هي لو سنتر دونك b 1 prime نفس الحاجه. و k هي 1 demi bm tout simplement. donc z b1 prime هي 1 demi z bm équivaut à شنو z prime moins zb égale à 1 demi facteur z moins zb. هادشي كيعني لنا ان z prime هي zb plus 1 demi
moins zb. Donc شنو غنديرو دابا؟ غنشرو tout simplement zb plus 1 demi z moins 1 demi zb. Donc غتبقى لنا z prime هي 1 demi zb plus 1 demi z ونعوضو zb عادي بالقيمة ديالها. donc z prime هي 1 demi عندنا la partie réelle هي جوج و la partie imaginaire هي moins 1. donc 2 moins i plus 1 demi 7. صافي بغينا نشرو. donc 7 prime هي 1 demi fois 2 هي 1 1 demi هي moins 1 demi i plus 1 demi 7. وهذه هي لا كيسيون الاولى اللي قالوا لنا فيها écrire z prime en fonction de 7. كي قلت لكم تطبيق عادي لا غولاسيون تاعنا ما درنا حتى حاجه غير عندنا السميات مبدلين. دونك ندوزو دابا لا كيسيون الثانيه. قالوا لنا déterminer la fixe de oméga l'image de a. دونك a اللي عندها moins 2 3. دونك غنشوفو كي غنديرو نجاوبو على هاد لا كيسيون حتى هي عادي بيسكو وصلنا عطنا القاعده كنكتبوها نيشان غير كنعوضو هنايا بزيت اوميغا وهنا بزيت ا. ولكن حنا حيت بغينا نبقاو عاقلين على القاعده غنعطو القاعده نتا جديد. ولا عرفتو شنو غنديروها نيشان بحال يبقى لنا الوقت لا روتاسيون حيت نورمالمون في ليكزامان بيسكو وصلتو لهاد البلاصه عطيتو القاعده كتعوضو هنا بزيت اوميغا حيت اوميغا هي ليماج هي اللي كنكتبوها من الطرف والزد ا هي اللي كتعوضيها هنا تو سامبلومون. دونك حنا وصلنا ولقينا بلي ان زد بريم هي 1 moins 1 demi i plus 1 demi z وقالوا لنا اوميغا ليماج دو ا. دونك زد بريم هي زد اوميغا غتولي لنا كنعوضو نيشان تو سامبلومون هي زد اوميغا هي 1 moins 1 demi i plus 1 demi ZA. صافي Z oméga هي 1 moins 1 demi I plus 1 demi ZA. ZA شنو عطاونا عندها la partie imaginaire la partie réelle pardon هي moins 2 la partie imaginaire هي 3. donc moins 2 plus 3 صافي هي 1 moins 1 demi I plus moins 1 plus 3 demi i. le 1 مع ال 1 غتمشي لنا و 3 demi moins 1 demi هي 2 sur 2 دونك غتبقى لنا هي i. دونك زد اوميغا هي ال i tout simplement. دونك هذا كانت اون ابليكاسيون على لوموتيسي كنتمنى تكونوا فهمتوها وراه سي تري سامبل بلا ما تخلعوا. دونك كنت بديت لا فيديو وانا ما طلقتش الكاميرا. دونك دوزو دابا لا روتاسيون اللي هي سواليزون كتخلع الاغلبيه نتاع لي زلاف نقدر نكون انا منهم. المهم كتخلع لا بلوبار نتاع لي زلاف. ملي كنهضروا على لا روتاسيون كنهضروا على لي زونكل كنهضروا على دائره. دونك غيكونوا عندنا لي ميزور دونكل. دونك la rotation m de z ou m prime de z r de m égale à m prime r de m égale à m prime équivaut oméga m prime égale à oméga n. كنديروا واحد السيستم بحال هكا وكنديروا لا ميزور دونكل اللي هي اوميغا ام اوميغا ام بريم كونغرو شنو الالفا مودولو دو بي. هادشي ايكيفو شنو ان زد اوميغا ام بريم sur z oméga m égale à 1. المسافة و l'argument نتاع z اوميغا ام بريم عارفين حنايا في لي في ملي كيكونوا عندنا ميزور دونك هذه اللي كتكون من هنا من الطرف هي اللي كتكون الفوق على z اوميغا ام كونغرو الفا موديلو دو بي. هادشي شنو كيعني لنا ان زد اوميغا ام بريم sur z اوميغا ام
égale à exponentielle I alpha. l'écriture exponentielle عادي exponentielle I alpha. حتى عندنا هنايا واحد المودول عادي وهنا I و alpha اللي هي la mesure donc عادي. ça veut dire que شنو z oméga imprime هي جذع الوسطين شبه جذع الطرفين هي z oméga m fois exponentielle I alpha. صافي غنديرو z prime moins z oméga هي z oméga m fois e I alpha. ça veut dire que z prime ديالنا هي z oméga plus z oméga m. يمكننا حتى هي نشروها عينو هي z oméga plus e I alpha facteur z moins z oméga. وهذه هي la relation en général. هكا la procédure ديالنا لجميع les exercices ديالنا عادي. donc نعاودكم m prime z prime r de m égale à m prime. r de m égale à m prime ça veut dire oméga m prime égale à oméga m. oméga m égale à la mesure donc تكون congrue alpha modulo de pi. ça fait هنا عندنا le module نتاع z oméga m prime على z oméga m égale à واحد حتى هذه كتساوي هذه la distance كتساوي la distance. donc l'argument خلاص هو alpha modulo de pi. غنكتبو دابا بالكريتور اكسبونونسيال غنديرو جوج الوسطين شبه جوج الطرفين وعادي وغنخرجو z prime ديالنا من la relation. donc rm égale à m prime وغنطبقو القاعده عادي باردون هنا راني خاطئه. donc ça veut dire ان oméga m prime égale à oméga m كنكتب نفس الحاجه. ça veut dire que oméga m prime congrue pi demi modulo de pi. هادشي équivaut شنو ان le module de z oméga m prime sur z oméga m égale à 1. ça veut dire que l'argument de z oméga m prime على z oméga m هو شنو هو. donc غنكملو بلا ميم بروسيدور حبس لي لا فيديو. donc l'argument de z oméga m prime على z oméga m congrue pi demi modulo de pi. ça veut dire que z oméga m prime على z oméga m هي exponentielle I pi demi. صافي غنديرو جذع الطرفين وصافي جذع الوسطين بحال القاعده لا ميم شوز. donc شنو غتعطينا هي z prime moins z oméga هي شنو هي z moins z oméga exponentielle I pi demi. z prime هي z oméga plus z moins z oméga e I pi demi. I exponentielle I pi demi شنو كتساوي لنا هي I. علاش donc علاش كتساوي لنا كوسين exponentielle I pi demi كتساوي لنا I حيت كوسينوس pi demi plus I sinus pi demi هي شنو كوسينوس pi demi هي 0 ياكو وهذه سينوس pi demi هي واحد. donc غتبقى لنا هي I. donc صافي هادشي اللي غنديرو. ça veut dire que z prime z oméga عطاونا 1 1 donc هي 1 plus I plus z moins 1 moins I fois I ونختزلو عادي. z prime هي 1 plus I plus iz moins I pardon I fois I هي moins 1 مع moins plus 1. donc غتبقى لنا هنا غتمشي لنا للإي مع الإي وتبقى لنا 2 plus iz. شو كيما مشينا بلا ميم بروسيدور كو القاعده ديالنا نفس الحاجه كتمشيو ايتاب باغ ايتاب وكتوصلوا
عادي ما كاين حتى مشكل، كتعوضوا كتوصلوا. دابا ندوزو لا كيسيون الثانيه. déterminer la fixe de A, l'image de t moins 1 par r. عندنا هنايا A l'image de t، دونك A اللي غتكون من هنا و t r de t égale A عادي. دونك r de t égale A équivaut شنو؟ بيسكو خدمنا لا كيسيون الاولى وصلنا للقاعده اون لو دروا نطبقوها نيشان، ما عندناش مشكل. شنو اللي غيكون عندنا هنايا زد بريم، زد بريم هنا غتكون عندنا هي زد ا و زد هي اللي غتكون عندنا زد دي. صافي غنديرو زد ا هي 2 بلس اي زد هي اللي وصلنا لها، بقات لنا 2 بلس اي سي اي زد. دابا هنايا غنديرو 2 بلس اي زد دو دي حسبنا ار دو تي ايكال ا. صافي زد دو ا ايكال اي فاكتور زد دو تي. شنو قالوا لنا تي عندها موان 1 موان 1 في لا بارتي ريال و اي في لا بارتي ايماجينير. دونك موان 1 بلس اي بلس 2 زد ا ايكال moins i et où i شنو هي moins 1 plus 2. ça veut dire que ZA هي شنو هي 1 ناقص i. صافي كانت هذه هي لا فان لا فيديو ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجه في هذا لا فيديو نتاع هذا النهار، يكون مشات لكم ديك الخلعه من هاد لا بارتي هذه نتاع الكومبلكس، ونتشافوا ان شاء الله في دوطخ فيديو في دوطخ لوسون في دوطخ ماتيير ان شاء الله. تهلاو في راسكم وتوجور ما تلاشوش، وما تنساوش بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم كوم سا توصل لا فيديو لجميع الناس اللي محتاجين. يلا اتوت بسلامه.